Tabia زوينة ان بنات كيا. روسيا، روسيا صديقة الجزائر، روسيا اللي خلاتنا النظام الجزائري. اللي دراهمنا كاع ما يروحوا للسلاح تاعها. هي تسطي الجزائر. والله العظيم عندك الحق يا صاحبي. علي راسي ونقول انا مغربي، شوفوا التاريخ شنو كيقول علينا، ديما جوال وباسبوري في جيبي، عشيرة بيضا خو. الشعب ما راش مليح. ولا كانت بصح غادا تفرح كاع المغاربه. تصريح نقل عن الخارجية الروسية في خلط حول نظام السفر بدون تأشيرة مع دول إفريقية. الدولة الشقيقة راهي منحت 11 بلد افريقي باه تدخل بلادها بدون فيزا. الروس اللي عندنا معاهم احسن علاقات ينحوا الفيزا على 11 دولة افريقية، الجزائر ماشي منهم. يقدروا يدخلوا لروسيا بلا فيزا، mais حنا الجزائريين ما فهمناش est-ce que ال défaut راه في الشعب ولا راه في الدولة.